مرحبا بكم متابعين الكومبس ببرنامج الهيلسا أو الصحة. اليوم رح نحكي عن الشخير والاختناق الليلي. الشخير هو ظاهرة ليست فقط مزعجة لمن يعاني منها أو لمن ينام معه بنفس المكان، بل هي تكاد تكون مرض له تداعيات على صحة الإنسان وعلى نشاطه اليومي. ولأهمية الموضوع يسرنا أن نستضيف اليوم طبيبين مختصين. معنا بالاستوديو الطبيب فارس الخليلي، طبيب المختص بالقلب وشرايين القلب، والطبيب أنطوان الخوري المختص بعلاج الأسنان وجراحة الأسنان. مرحبا بكما. يعني أول سؤال يمكن بيتبادر للمتابعين هو ما علاقة طبيب القلب وطبيب الأسنان بالشخير والاختناق الليلي؟ تفضل دكتور فارس. شكرا للضيافة وشكرا لدعوتكم لنا لهذا النقاش، هذا الموضوع المهم جدا. النوم بشكل عام هو مهم جدا، وعدم استقرار النوم أو قلة النوم يؤثر على صحة الإنسان. فالنوم هو مهم كالتنفس والغذاء والحركة. فأي أسباب تؤدي إلى قلق النوم تؤدي إلى ضعف صحة الإنسان. قلة النوم وأيضا قلق أثناء النوم، أنه الإنسان لا ينام بشكل مستمر وإنما يستيقظ عدة مرات. هذا تؤدي إلى ضعف صحة الشخص، قلة المناعة، إصابة إلى أمراض نفسية، إصابة إلى أيضا أمراض لها علاقة بالقلب والشرايين. إيه يعني هون وصلنا عن علاقتك بالشخير والاختناق الليلي. قضية النوم هي مهمة لكل طبيب. كل طبيب يجب أن يسأل دائما، مو فقط يسأل أنه الشخص يتحرك ويأكل بشكل جيد وغير ذلك، يسأل كيف تنام أنت؟ هل تنام كم عدد ساعات يعني التي هي نعتبرها ملائمة؟ مثلا نقول إحنا 7 ساعات على الأقل يوميا يجب أن ينام بشكل متواصل، ويجب أن يكون نوم مريح بسرير مريح بدرجة حرارة مريحة في ظروف جدا مريحة لكي الإنسان ممكن خلايا الجسم ترتاح. لأن هو مثل النوم هو مثل الكمبيوتر، نعمل ريستارت للشخص يعني من جديد، أنه كل خلايا الجسم تنتعش وترتاح وتبدي تشتغل بشكل جيد مرة ثانية. فيجب أن يكون هو نوم. قلة النوم لأي سبب تؤدي إلى ضعف صحة الإنسان. ونأتي الآن إلى قضية الاختناق الليلي والشخير. هي من أهم الأسباب لعدم النوم الصحيح. وهذه المشكلة أيضا الشخير والاختناق الليلي، أنه في أكثر الأحيان هي غير واضحة إلى حد أنه المريض لا يعلم هو أنه عنده هاي المشكلة، إلا إذا كان في هناك شاهد في البيت أو أحد يسمع هذا الشخير أو يشهد على توقف التنفس في الليل، الاختناق الليلي. فهذه مشكلة كبيرة. والمريض الشخص قد يكون ضعيف جدا، قد يكون تعبان جدا أثناء النهار وعنده مشاكل في الصحة ولا يعلم لماذا، فيقومون بفحوصات المختلفة، محفظات الدم والقلب وغيرها، ولا يعرفون هو السبب. والسبب هو عدم النوم بسبب مثلا الاختناق الليلي. نعم. بس خلينا كمان ناخد رأي دكتور أنطوان بعلاقة كمان الشخير والاختناق الليلي بالأسنان. شو العلاقة اللي بتربط الاثنين؟ طبعا أنا كمان بتشكركم على الدعوة اللطيفة، وإن شاء الله رح نحاول نجاوب قدر الإمكان. بالنسبة لعلاقة الأسنان بالشخير ما في علاقة يعني، بس نحن لنا علاقة. نحن بنشوف أغلبية المرضى اللي بيجوا لعنا وعندهم مرض شخير أو اختناق ليلي، بنشوف إنه مثلا السم الحلق الموجود يكون دائما عميق، اللسان يكون شوي أكبر، الفك يكون عنده تراجع. يعني كسن ما في علاقة، بس كفك بشكل عام بنشوف انه عندهم الاناتومي تبعه شوي منه طبيعي. نعم. طيب حضرتكم اليوم ضيفين معنا هون لحتى نحكي عن التطبيقات
يلي والابحاث يلي قمتوا فيها. دكتور فارس، لو فيك تشرح لنا اكثر عن هيدي التطبيقات يلي عم تقوم فيها. هو بدي استمر بالسؤال الاول، لانه ما طرقت الى موضوع العلاقه بين امراض القلب والشرايين والتوقف التنفس بالليل او نسميه الاختناق الليلي. الذين يعملون اطباء في هذا المجال قد يكونون ايضا اطباء تخدير، اطباء امراض الرئه، ايضا امراض الانف والاذن والحنجره، فهي لها علاقه ايضا بمثلا الانف والاذن والحنجره بشكل. انا من القليلين من اطباء القلب في السويد الذين يعملون في هذا المجال. السبب في ذلك هو ان هناك علاقه وثيقه ما بين الاختناق الليلي وضغط الدم. فضغط الدم في بعض الأحيان بالرغم من العلاج عن طريق الأدوية ما يكون كامل، يعني يظل الضغط عالي. قد يكون السبب بعض الأحيان يجب أنه نسأل المريض إذا كان عنده اختناق في الليل أو شخير، قد يكون هذا هو السبب. وعندما نعالج الاختناق الليلي بينخفض الضغط أو قد يزول. فهناك علاقة وثيقة ما بين ضغط الدم العالي وهذا، وأيضا هناك علاقة شاهدنا وثيقة جدا مع أمراض القلب بشكل عام. أمراض الشرايين في القلب، مثلا الإصابة بالجلطة القلبية، وأيضا مع الرجفة الأذينية، وأيضا هناك علاقة جدا قوية مع الجلطة الدماغية. يعني ممكن الشخير يوصل للموت؟ مو الشخير، التوقف الليلي مرة ثانية. أنا أقول التوقف. أنت دايما الاختناق الليلي. الشخير والاختناق. شو الفرق بين الشخير والاختناق الليلي؟ لأنه الشخير بيؤدي الصوت المزعج الذي عندما ينام الشخص يكون عنده. فالاختناق مجرد أنه يتوقف التنفس لمدة أقل شيء 10 ثواني. 10 ثواني هذا نسميه تعريف، أنه لمدة 10 ثواني يتوقف على الأقل 5 مرات بالساعة. هناك في عندنا تعريف إلى 5 مرات أقل شيء في الساعة، من 5 ساعات إلى أكو في مرضى 120 مرة بالساعة. طيب 5 مرات. فهذا بينما قد يكون عندك اختناق ليلي بدون شخير، أبدا ما في شخير، وقد يكون عندك شخير بدون توقف، بدون اختناق ليلي. الاختناق الليلي هو الخطر. هو الخطر. الاختناق الليلي هو خطر حالة اجتماعية، خطر على العائلة والوضع الاجتماعي، بيوصل للطلاق يمكن. أنا نسميه هو social problem. سمعت عنه انه الشخير ممكن يوصل للطلاق. ممكن طبعا واكثر من ذلك، بس الان بدات تبدي ايضا بحوث بانه حتى الشخير القوي جدا ياثر على الشرايين، وخاصه عند المراه. سووا بحث بيأثر على شرايين العمق، وممكن يؤدي الى تصلب هذه الشرايين ويؤدي الى الجلطه الدماغيه. فالان بدات تبدي بحوث ايضا عن طيب قبل ما ندخل بتفاصيل هذا الموضوع، وخاصه الرجل والنساء مين اكثر شيء عندهم مشكله بالشخير، خلينا نرجع لسؤال التطبيق او التطبيقات يلي انتم عم تقوموا فيها. اذا فيك تشرح لنا اكثر عن هذه التطبيقات اللي عم تتعاون فيها مع الدكتور أنطوان. التطبيقات يعني قصدك انه كيف نتعامل مع هذه الحاله ونتعامل مع التطبيقات العمليه. الطريقه العمليه. طبعا يجب اول شيء نبدي احنا يجب انه نسال المريض اذا كان عنده مشكله بالنوم، واذا دائما ممكن نساله انه زوجتك او رفيقك في البيت او احد هل سمع انه في عندك صوت غريب بالليل، تنفسك غير طبيعي، هاي كلش مهم. ثم ايضا نسال اذا كان في عنده اعراض اثناء النهار ممكن لها علاقه بالتوقف باختناق الليلي، مثلا التعب، الاجهاد الغير طبيعي، انه الشخص بسهوله بينام بس بيجلس يعني بعد دقائق بتشوفيه بينام، او بيقرا جريده ويتفرج على التلفزيون، او في يكون عنده خمول، في يكون عنده نوع من الكآبه، واثناء الصباح عندما يستيقظ في يكون عنده جفاف بالبلعوم وبالفم، او يكون عنده صداع جدا شديد، او انه يستيقظ بدون سبب في الليل عده مرات وبيروح مثلا الى التواليت المرافق عده مرات بالليل، بالرغم انه ما عنده مشاكل بالمثانه او في البروستاتا او شيء الشخص او الرجل او الامراه. فهذه العلامات قد تؤدي الى التفكير بموضوع الاختناق الليلي، فنعمل له فحص. في فحص جهاز ياخذه للبيت معه، في عندي صوره له هسه ارويكم
حضرتك انت اللي بتقوم بهذه الفحوصات؟ الفحوصات احنا نقوم بها عندنا موجوده في مراكز في ستوكهولم. نعم. تقوم بهذا مراكز معينه، ممكن انه طبيب العائله بيرسل رميس يعني الى هذه المراكز اللي يقومون بها. والجهاز عندما يستلقي على الفراش بالليل الشخص بيربط الجهاز في. ما بعرف اذا كنا نقدر نحصل عليه. الجهاز بشكل سهولي هو انه هذا مجرد موجود انبوب بلاستيكي هنا، انبوب بلاستيكي بيخضع على الانف، بيشعر بحركه الهواء وهو يدخل ويخرج من الانف، يعني التنفس، شوف اذا انقطع الهواء او التنفس او اذا موجود تنفس. وايضا نربط احزمه على الصدر وعلى البطن نشوف حركه البطن اثناء التنفس وحركه الصدر. وطبعا هذا الجهاز بيحطوا اثناء الليل ما يعرقل النوم ابدا، ما بيحس به. وايضا نفحص كميه الاكسجين، تركيز الاكسجين بالدم ايضا عن طريق جهاز بيخليه على الاصبع. هذا بيخليه اثناء الليل، وعندما يستيقظ اثناء الصباح بيخلعه من، نحن نعطيه انستراكشنز تعليمات وبعدين بيعطيه لنا، واحنا عن طريق ممكن برنامج معين عندنا في الكمبيوتر ممكن انه نشوف. وهذا دورك دكتور فارس؟ هذا دورنا في هذا. فعندنا اكتشافنا هذا في نبدي العلاج. ما هو العلاج؟ وهنا يبدي التعاون مع زميلي الدكتور. طبعا التعاون عندنا انه نتعاون عليه، لانه هو رح يدينا نتكلم عن العلاج. في اوبشنز كثيره، العفو مو كثيره، قليله بالحقيقه للعلاج. بس نبدي تفضلوا. طبعا نعرف من دكتور أنطوان، يعني هلا دكتور فارس احال لك المريض، شو العلاجات اللي بتقدمها للشخير او الاختناق الليلي؟ طبعا مو كل مريض بيجي لعندي. دكتور فارس بيكون هو بعد فحص النوم اللي عنده اقل من 30 حاله اختناق بالساعه مثلا، او عنده مرض الشخير، لان هون بالسويد صار في شيء اسمه مرض شخير كمان، مو بس صوت، يعني الشخير في دياجنوز اسمه مرض شخير. هدول يشخروا كل يوم عندهم اعراض بالنهار كمان مثل التعب، يعني تشبه اعراض الاختناق الليلي بس يكونوا بس شخير. بس لازم هون لانه دكتور فارس كان عم يقول انه الشخير مجرد ازعاج صوتي، والاختناق الليلي هو المرض يلي ممكن الانسان يخاف منه. هلا حضرتك عم تقول انه لا، الشخير مرض. في يعني شوفي، في شخير عن شخير بيفرق. انا عم بحكي على الشخير اللي كل يوم شخير وفي اعراض عنده، هيدا بنسميه مرض. بس في شخير اوقات واحد بيتعب شوي او بيشرب الكحول او كذا بيشخر، هيدا منه شخير، هيدا بس صوت هو. بس في شخير كمان مرض. فهدول الاثنين بيبعتوا لعندي لعالجهم انا عن طريق تحريك الفك. فيني فرجيكم كمان جهاز مثلا. جهاز عبارة عن قطعتين بلاستيك. طبعا نعمل فحص للفك وللأسنان. نعم. وبناخذ طبعا بقرر أنا حسب التقرير الطبي اللي جاني من دكتور فارس، وحسب عدد الأبنية أو الاختناق بالساعة مثلا، وبعد فحصي للفك وللشيء اللي بيلزمني أنا، يعني قرر مثلا بدي أحرك الفك لقدام تقريبا يعني مينيمم 5 أو 6 ملي. بس هذا بياخد وقت طويل. لا بأسبوعين بيخلص الجهاز، 10 أيام بيخلص الجهاز. بيجي لعندي الجهاز بعطيه للمريض، وهي عبارة عن بيحط الجهاز بالتم يعني فوق بالفك العلوي الفك السفلي، وبس ينام المريض بيتحرك الفك السفلي اوتوماتيكلي لقدام، وكل ما نحرك لقدام كل ما بنفتح مجرى التنفس أكثر. وإذا شيله بيرجع. أيوة. يعني نحن المشكلة اللي عم بتصير مش تقويم، يعني نوع من التقويم هو، بس تستعمليه بس بالليل. اوكي. ومثل ما قلت لك في الدكتور فارس يمكن في يحكي كمان اكثر انه انواع الاختناق كمان هو نوعين، في او 3 انواع. في سنترال من المخ، وفي اوبستركتيف من هون اللي نحن بنعالجه، وفي ميكس كمان من المخ ومن هون. فاللي بيبعث لي هن اكثر شيء دكتور فارس او السليب لابوراتوري بيبعثوا لي اللي عندهم اللي عندهم خلل بالفك وباللسان اللي عم يتراجع لورا يسبب الشخير. طيب واللي عندهم اختناق دكتور فارس. من